بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم متابعينا الكرام بكل خير. أهلا بكم في الدرس التاسع الجزء الخامس من دروس نظام تشغيل ويندوز 10. في الدرس السابق تعرفنا على كيفية تخصيص قائمة البدء، ويمكن الرجوع إلى هذا الدرس من خلال الرابط الذي سوف يظهر على الشاشة، أو من خلال الرابط الموجود في خانة وصف هذا الفيديو. وفي هذا الدرس سوف نتعرف على خاصية عرض المهام أو التاسك فيو في نظام تشغيل ويندوز 10. أداة عرض المهام هي خاصية يتم من خلالها إضافة أسطح مكاتب افتراضية متعددة ومستقلة، بحيث يتم التبديل بينها. تم إضافتها لأول مرة في نظام التشغيل ويندوز 10، وتعتبر من الميزات الجديدة في النظام. وتعتبر هذه الأداة مثالية في بيئة العمل التي تتطلب شاشات متعددة لإنجاز المهام، حيث يمكن للمستخدم إضافة نافذة سطح مكتب جديد للعمل على برامج معالجة النصوص، وآخر لتصفح الإنترنت، وبعدها يمكنه التبديل بينها بسرعة، مما يقلل زحمة النوافذ المفتوحة على شاشة العرض. كما تتيح أداة عرض المهام إدارة النوافذ، مثل تحديد النوافذ المفتوحة أو إخفاؤها أو إغلاقها بسرعة. لكن كيف تعمل هذه الأداة وما هي الخيارات المتوفرة معها؟ دعونا نتعرف على ذلك معا. يمكنك الوصول إلى أداة عرض المهام من خلال شريط المهام، وذلك بالنقر على زر عرض المهام أي التاسك فيو، أو عن طريق الضغط على زر شعار النوافذ زائد زر الجدول تاب. وعند تشغيل الأداة سوف يتم عرض نوافذ أسطح المكاتب التي تم إضافتها مع نوافذ البرامج المفتوحة، بالإضافة إلى معلومات مختلفة مثل البرامج المفتوحة مسبقا وبعض المعلومات الأخرى. وإذا رغبت في إضافة نافذة لسطح مكتب جديد، قم بالنقر على زر علامة الزائد من على شريط عرض المهام، أو من خلال استخدام لوحة المفاتيح، وذلك عن طريق الضغط على الأزرار التالية: مفتاح نوافذ الويندوز زائد مفتاح التحكم زائد مفتاح حرف الدي. الآن لتشغيل برنامج آخر على نافذة سطح المكتب الجديد، قم بالنقر على النافذة ومن ثم قم بتشغيل البرنامج المطلوب. الآن دعونا نتعرف على كيفية التبديل بين جميع نوافذ أسطح المكاتب الافتراضية وعناصرها الأخرى. للتبديل إلى نافذة سطح المكتب، قم باستخدام إحدى الطرق التي تم شرحها سابقا، وذلك بالنقر على أيقونة عرض المهام من على الشريط، أو عن طريق استخدام مفاتيح النوافذ زائد زر الجدول تاب. لاحظ أنه توجد هناك 4 نوافذ مفتوحة حاليا. الآن للتنقل بين هذه النوافذ، قم بالنقر على النافذة المطلوب التبديل إليها، أو عن طريق استخدام لوحة المفاتيح، وذلك بالضغط على زر التحكم كنترول زائد زر النوافذ، مع الاستمرار في الضغط على مفتاحي النوافذ وزر التحكم كنترول، ومن ثم الضغط على زر السهم الأيمن للتبديل إلى سطح المكتب التالي، أو زر السهم الأيسر للتبديل إلى سطح المكتب السابق. أما للتنقل بين البرامج المشغلة على كل نافذة من نوافذ أسطح المكاتب الافتراضية، قم أولا بالتبديل إلى نافذة سطح المكتب المطلوبة، ومن ثم قم بالضغط على الأزرار التالية: زر التبديل Alt زائد زر الجدول تاب. سوف يتم إظهار جميع نوافذ البرامج المشغلة. الآن يمكن الضغط على زر الجدول تاب أكثر من مرة، مع إبقاء زر التبديل مضغوطا للتنقل بين النوافذ. لاحظ كل مرة تقوم بالضغط على زر الجدول يتم تحديد النافذة التالية، وهذا يعني أن هذه النافذة المحددة حاليا، وللتبديل إليها قم بتحرير زر التبديل Alt. سوف يتم التبديل إلى البرنامج في الشاشة الكاملة كما نلاحظ. الطريقة الثانية هي طريقة تجميد النوافذ. تسمح هذه الطريقة بإظهار جميع نوافذ البرامج المشغلة، ومن ثم النقر على النافذة المطلوب التبديل إليها، أو استخدام مفتاح التبديل تاب أو مفتاحي السهم الأيمن والأيسر لتحديد النافذة المطلوبة، ومن ثم الضغط على زر الإدخال للتبديل إلى النافذة. ويمكن تشغيل هذه الطريقة من خلال الضغط على المفاتيح التالية: مفتاح التحكم كنترول زائد مفتاح التبديل Alt زائد مفتاح الجدول تاب.
فلنفترض أنك ترغب في نقل إحدى نوافذ البرامج المشغلة من نافذة سطح مكتب افتراضي إلى آخر. الأمر بسيط. قم أولاً بتشغيل أداة عرض المهام بإحدى الطرق التي شرحناها سابقاً. سوف يتم عرض شريط المهام الخاص بنوافذ الأسطح الافتراضية. الآن قم بتمرير الفأرة على النافذة المطلوبة لمدة زمنية بسيطة. سوف تلاحظ أنه تم التبديل إلى النافذة وإظهار جميع نوافذ البرامج المشغلة عليها. الآن قم بالنقر على نافذة البرنامج المرغوب نقلها وسحبها فوق نافذة سطح المكتب الافتراضي الجديد حتى يتم تصغير النافذة كما نلاحظ، ومن ثم قم بإفلاتها. سوف تلاحظ أن النافذة اختفت من سطح المكتب الحالي، وللتأكد من أنه تم نقلها إلى سطح المكتب الافتراضي الجديد قم بالنقر على نافذة سطح المكتب. لاحظ معي أنه تم نقلها إلى سطح المكتب الجديد. كما يمكنك نقل أي نافذة إلى سطح مكتب افتراضي جديد، وذلك من خلال سحب نافذة البرنامج المطلوبة ومن ثم وضعها فوق زر إضافة مكتب جديد. سوف تلاحظ أنه تم إضافة سطح المكتب الجديد ونقل النافذة إليه. في حالة رغبتك في إغلاق سطح مكتب افتراضي ما، قم بتمرير الفأرة عليه. سوف تلاحظ ظهور علامة الإغلاق X. قم بالنقر عليها وسوف يتم إغلاق النافذة مباشرة أو من خلال اختصار لوحة المفاتيح، وذلك بالضغط على المفاتيح التالية: مفتاح النوافذ زائد مفتاح التحكم كنترول زائد مفتاح الوظائف F4. في حالة أن سطح المكتب هذا يوجد عليه برامج مفتوحة، سوف يتم تحريكها إلى أقرب سطح مكتب كما تلاحظ معي. عند إضافة أسطح مكاتب افتراضية كثيرة، تصبح عملية تذكر البرامج المشغلة عليها صعبة، لذلك يمكنك تسمية نوافذ أسطح المكاتب الافتراضية، وذلك عن طريق إما النقر على النافذة بزر الفأر الأيمن، ومن القائمة المختصرة قم بالنقر على إعادة التسمية رينيم، أو عن طريق النقر المزدوج على اسم النافذة. سوف يتم تمكين مربع نص اسم النافذة. الآن قم بإدخال الاسم الجديد والضغط على زر الإدخال أو النقر على أي مكان على شاشة العرض. دعونا نتعرف على باقي الخيارات الأخرى المتوفرة في أداة عرض المهام. قم بتشغيل أداة عرض المهام ومن ثم قم بالنقر على أي نافذة من نوافذ أسطح المكاتب الافتراضية. الآن قم بالنقر على أي نافذة من النوافذ المفتوحة على سطح المكتب الافتراضي بزر الفأر الأيمن. سوف يتم إظهار جميع الخيارات المتعلقة بهذه النافذة. يمكن على سبيل المثال محاذاة نوافذ البرامج المفتوحة على يمين الشاشة أو على يسارها، أو نقل النافذة إلى سطح مكتب موجود مسبقاً أو إلى سطح مكتب جديد. كما يمكن إظهار هذه النافذة على جميع أسطح المكاتب المتوفرة أو إغلاق النافذة. قبل أن نختم هذا الدرس، دعونا نتعرف على بعض مهام إدارة النوافذ الأخرى. بالإضافة إلى المهام التي شرحناها سابقاً، يوجد هناك بعض المهام لإدارة النوافذ. على سبيل المثال يمكنك عرض النوافذ بشكل متتالي، وذلك عن طريق النقر على شريط المهام بزر الفأر الأيمن، ومن ثم النقر على خيار كاسكيد ويندوز من القائمة المختصرة، أو يمكنك كذلك عرضها جنبا إلى جنب من خلال النقر على خيار Show Windows Side by Side. أما إذا رغبت في إخفاء أو إظهار جميع النوافذ المفتوحة، قم بالضغط على المفاتيح التالية: مفتاح النوافذ زائد مفتاح حرف D. الضغط للمرة الأولى يقوم بإخفاء جميع النوافذ، أما الضغط مرة أخرى يتم إظهار جميع النوافذ. لتصغير جميع النوافذ ما عدا نافذة واحدة، قم بالنقر على النافذة المطلوب إبقاؤها مفتوحة، ومن ثم قم بهز مؤشر الفأرة إلى اليمين وإلى اليسار قليلا. لتكبير نافذة البرامج، قم بالضغط على مفتاح النوافذ زائد زر السهم الأعلى، أما للتصغير فقم بالضغط على مفتاح النوافذ زائد زر السهم السفلي. وفي حالة الضغط على مفتاح النوافذ وزر السهم السفلي مرة أخرى، سوف يتم إخفاء النافذة.
هذا تقريبا كل شيء لهذا الدرس، وإذا توجد هناك طرق أو معلومات أخرى لاستخدام أداة عرض المهام يرجى التكرم مشاركتها من خلال التعليقات للاستفادة القصوى. بهذا نأتي إلى نهاية درسنا. أشكركم على حسن متابعتكم، وأتمنى أن هذا الدرس قد احتوى على بعض المعلومات المفيدة لكم، مع أمل اللقاء بكم قريبا بحول الله تعالى. إلى ذلك الوقت لكم مني وافر التحية والاحترام. وإذا أعجبك هذا الفيديو يرجى التكرم والنقر على زر الإعجاب والاشتراك في القناة والضغط على زر التنبيهات ليصلك كل جديد. دمتم في محبة الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.